اليوم بدنا نحضر حلا الكاجو بالشوكولاتة، سهل كتير وصحي. طبعا طريقة التحضير كتير سهلة. رح نستخدم احنا تمر ونشيل منه النوى، ونضيف عليه كوب من الكاجو الني، وكمان بدنا نخلطهم كتير منيح بالخلاط بشكل متجانس. هاي رح تكون القاعدة اللي رح نستخدمها. تخلطوهم كتير منيح، وبعدين بدنا نشكلهم بالصينية. هاي الصينية فيها قوالب صغيرة. هلا بتقدروا كخيار تاني تحطوا ورق من ورق الخبيز تحتها عشان تقدروا تشيلوها بسرعة، بس إذا بتنشال عندكم بسرعة بتقدروا تستخدموا هاي الطريقة. بنحط الكرات، وبعدين بدنا نعمل حفرة صغيرة بالنص. بهاي الحفرة بدنا ندوب شوكولاتة داكنة بدون سكر، فبنعمل هيك حفرة عشان نشكل فيها. بتستخدموا شوكولاتة خام صحية بدون سكر مضاف، بتدوبوها وبتضيفوها. هذا سناك صحي لذيذ، خاصة لما تشتهوا إشي حلو ما بدكم تخربوا الدايت تاعكم، بتقدروا تحضروها بطريقة صحية. هيك بندوب الشوكولاتة وبنقدمها، بتطلع كتير طيبة. بتقدروا تاخدوها تحلاية خفيفة بالدايت بعد الغداء، أو صبحية مع فنجان القهوة، وألف صحة وعافية.